مفاجاه بقى، انا بعشق حسام حسن. لا والله. ورحمه ابويا كنت بعشق الكابتن حسام حسن. طب بعشقه حلو. عش. ماشي. انا دلوقتي بكرهه جدا جدا جدا. بتكره حسام حسن قوي. ليه؟ اذاني كابتن رضا عبعال انضف خلق الله. مش زعلان مني هو؟ زعلان. زعلان؟ طب ماشي. بس انا هصالحك عليه، ما هتأسف تقلقش. والله العظيم هتأسف. نضيف جدا، طيب قوي قوي. الحادثه ديت اللي اتثبتنا فيها انا والكابتن رضا، واحنا في حته يعني ايه ملوك التثبيت هناك في باتين. انا دوبك خطوتين وهبقى على الاسم، هبقى في الاسم خلاص قدام الاسم. هم بقى عايزين يلحقوني قبل ما اروح على الحته عند الاسم. ما انا ماشي كده باللور، قفلوا عليا، جيت رحت داخل فيهم. هنا بقى هوب الرشاشات طلعت وضرب نار فوق، والله العظيم قصه. هو كابتن رضا عمل ايه بقى؟ كان يا عيني جايب تليفون جديد، فبين ان هم ينقلوا له بقى. فالكابتن حسام بقى ظلم ناس كتير جدا، ظلم لعيبه كتير جدا. اوعى تفكر ان الكلام اللي بيتقال او كل لعيب بيقول حاجه على الكابتن حسام ان هو كوره عشان بيلعب ولا ما بيلعبش. لا بجد، ان كابتن حسام قطع عيش ناس كتير، لعيبه كتير، والله العظيم، وانا منهم. ودعاء امهات كتير عشان خاطر عيالها، تمام، هو ظلمهم، فربنا بيرد له دلوقتي. وليه الناس كلها بتنتقد حسام حسن؟ كمان جاي لي بقى ايه النادي المصري، بحب النادي، تروح قاعده مع حسام، مع الكابتن حسام والكابتن ابراهيم حسن. طبعا الكابتن قام وقف لي وبسني وحضني كابتن حسام حلو. كابتن حسام بقى عدو البيبس والكلام دوت. البيبس ده بالنسبه له يعني خمور. فاهم؟ جاب لي بيبس. لا والله. والله، ما عشان انا جاي اجي بقى بيفرش لي، فاهم؟ اول تمرينه في استاد النادي المصري بسلم عليه، تبقى مش باصص لي. مش باصص لك مش ليه؟ باصص لي، ما اعرفش، اتغير. قلت ده كابتن ابراهيم ده طيب ولا ايه؟ مش عارف. انا ما اعرفش ايه اللي حصل. فبقول للعيال ايه؟ بقول لعيال زمايلي هو ايه اللي حصل؟ سلم عليا وبسني والدنيا تمام واحنا بقى. قالوا لي بقى عينك ما تشوف الا النور، ولا شفت اي نور بقى. اقسم بالله العظيم. كابتن رضا رايي ان هم مش هيروحوا كاس الامم اصلا. مش هيركبوا الطياره، هيتلغوا. مش هيركبوا، هيفوتوا الطياره. عبد الستار صبري احرف من شيكابالا. طبعا ده احرف لعيب اصلا في مصر. احرف من شيكابالا. بس مين اجمد؟ شيكابالا ولا رضا عبعال؟ رضا عبعال طبعا. لا بقى ده عشان صاحبك. كابتن رضا ولا محمد صلاح؟ تقدر كابتن محمد صلاح ولا محمد صلاح؟ كابتن رضا عبعال طبعا. لا ما تهزرش بقى، بقول لك محمد صلاح. كابتن محمد صلاح مين؟ محمد صلاح بتاع ليفربول. شيكابالا احسن من محمد صلاح. هقوم اروح والله بعشقه بجد. كريستيانو ولا رضا عبعال؟ مؤاخذة كابتن رضا بقى. كريستيانو طبعا. مؤاخذة كابتن. لا ما تجيش في الحته بتاع كريستيانو. بعت رضا عبعال في ثانيه. بينه الدنيا بس. ايوه بقيت الدنيا نروح على خير والدنيا تبقى تمام. نورني يا وليد يا نجم النجوم. حبيبي يا بيلو، مبسوط اني معاك، والحلاوه والجمال دي يعني اي خدمه. بدايه كويسه. ربنا يكرمك حبيبي. اول حاجه شكرا ان انت قبلت الدعوه دي وجيت. شرف ليا حبيبي والله. حبيبي والله ربنا يخليك، تاريخ كبير يعني. فانا صدقت قبضت عليك كده عشان نتكلم في حاجات كتير. انا عايز اتكلم انا كمان. انت جاي شايل. لا بس انت قبل ما نتكلم ونخش في القصه دي، قول لي انت لعبت مصري واسماعيلي يعني، قول لي كده انت. انا بدايتي في ناشئين النادي الاهلي. في ناشئين النادي الاهلي يعني انا بدات في النادي الاهلي، قعدت بتاع 7-8 سنين مع الخواجه كروفر، لو تسمع عنه. طبعا. ده كان يعني اول الناس دخل المهاره في مصر. اكيد. بس بعد كده بقى بدات فريق اول، لعبت في المصريات صالات ناشئين. بعد كده لعبت في الدرجه الاولى مع الكابتن، اول مدرب كان الكابتن جمال عبد الحميد. بعد كده بقى خدت مشوار كبير مع الكابتن طارق يحيى، برضو الراجل ده ليه فضل كبير عليا، يعني هو اللي دخلني في حته. وعايز برضو من خلالك الكابتن عادل علام، لسه متوفي من يومين 3. الراجل ده برضو من الناس اللي فضلها عليا. كنت في الناشئين في المصريات صالات، وناس كتير ما كانش عايزاني، كان لسه جسم صغير وبتاع، في ناس مش حباني. الراجل ده طلعني في درجه اولى مع الكابتن طارق يحيى، وبدات بقى مشواري. تمام. لعبت مصري ولعبت اسماعيلي ولعبت ايه تاني؟ لعبت بقى في انديه كتير. انا ما كنتش يعني بقعد في النادي سنه، المدربين صعبين قوي، فانا ما بعرفش اتدخل سخن. لا والله العظيم صعبين قوي. ما بعرفش اكمل سنتين مع مدرب. ليه يعني؟ لا
حب وكره وتلاقي مثلا لعيب اقل منك فنيا بيلعب عشان هو بيحب يهجص معاه. لا، حاجات شغل انفاق كتير. وانت مالكش في القصه دي؟ لا خالص، انا كده دغري. اه احنا في مجالنا ما ينفعش تبقى دغري، ما ينفعش تعمل اللي جواك، لا اعمل عكس اللي جواك خالص عشان تكمل. اه. فالمدربين عايزه كده وانا ما بحبش كده. طب انت ليه ما لعبتش اهلي وزمالك؟ طيب انا مضيت في الاهلي وانا في المصريه للاتصالات. كان سنه كام؟ لا، سنه كام دي ما اعرفش، انا مش عارف مش احنا فاكر. احنا السنه دي في سنه كام اصلا. اه والله، تسالني بقى. لعبت وانا في المصريه للاتصالات في الدوري الممتاز مع الكابتن كان جيل طارق يحيى. كان وائل قبالي كان ساعتها في معايا كابتن الاتصالات. وائل لباني. ايوه. بالمناسبه كابتن وائل لباني انت بقى اللي جبت سيرته، هيبقى من احسن مدربين في مصر، طبعا مدرب موهوب طبعا. بجد. مضيت في الاهلي. مضيت في النادي الاهلي. مضيت، كان وكيلي ساعتها كابتن تامر النحاس، ومضيت مع الباشمهندس عادل القيعي، ورحت قعدت مع الكابتن علاء ميهوب، خلاص كان كل حاجه خلاص. كان اللي ماسك الاهلي مين طيب ساعتها؟ كان مانويل كان جوزيه، جوزيه كان ساعتها. ده عز الاهلي بقى. لا، جيل ابو تريكه جيل أبو تريكة وبركات وبركات. وجيل، يعني آه. انا مش عارف انا كنت رايح اعمل ايه، ما اه اعرفش يعني. فاهم. بس رفض بقى رئيس النادي عندنا كان محمد بيه عبد الرحيم، زملكاوي قوي في المصرية اتصالات. فرفض، جه قال لي وليد، ها تقعد معانا ولا تروح الزمالك؟ كان برضو الزمالك عايزيني وكده. قلت له انا اروح الاهلي ان شاء الله محمد بيه. قال لي تبقى قاعد معانا. بس الموضوع اتقفل على كده. ما ودكش؟ لا، ما رحتش. وكان لسه بقى كمان كانت هتبقى بدايه كويسه، لاني كان سني كام 21 سنه 22 سنه، صغير طبعا. فاهم. فحتى لو رحت لعبت شويه ومشيت هتروح كانت بقى. الموضوع هيفرق، بس برضو رزق ونصيبي واللي ربنا اداهوني في الكوره يعني الحمد لله يعني. طب انت انت لعبت في المصري حبه وخدت وضعك، قصتك كانت ايه بقى في المصري؟ انت رحت من بعد الاتصالات رحت على المصري على طول؟ لا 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 لا، انا لفيت لفه كتيره، والانتاج قعدت في الانتاج الحربي الاول، يعني قبل ما اروح مصر. يعني انت بتكلمنا على المصري كنت رايح، كنت واخد في الانتاج الحربي، كنت واخد من احسن اللعيبه في الدوري المصري، عامله اسيست. انا كنت اكتر لعيب، كنت تقريبا عامل 13 جون وانا في الانتاج الحربي مع الكابتن شوقي شوقي غريب. غريب طبعا. يعني بحبه جدا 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 الراجل ده كان عامل برضه فرقه يعني. كبيره قوي. يا لهوي، يا لهوي، كان جده يا لهوي على دي ومحمد فرقه فضل بيلو. لا، ما فيش حد مش معروف، كلهم مشهورين معروفه. محمد زيدان طب بمناسبه الانتاج الحربي، كنا في ماتش بنلعب المقصه في الفيوم، تمام. في 8 لعيبه، الكابتن شوقي غريب، احنا 8 مهاجمين، 8 لعيبه. خدنا بعد المحاضره بالليل، تمام، على جنب لوحدنا، قال لنا في 2 لعيبه منكم بره السكور، تمام، من ال8 لعيبه. اقسم بالله. مين بقى اللعيبه دي؟ محمد زيدان، صلاح امين، محمود ابو حكيم، محمد فضل، محمد جدو، بابا اركو، محمد فاروق، وانا. ده كده 9. 8 8 8 8. ماشي. تقدر بقى تطلع 2 بره السكور انت؟ طبعا هتقول انا واي حد تاني، صح كده؟ اكيد اسما بصراحه. يعني وتاريخ. بصراحه اسما انا اقول انت واحد تاني. طيب خد المفاجاه، زيدان ومحمود عبد الحكيم. يا لهوي، تتكلم بجد؟ اقسم بالله. لا، احنا كنا تاني يوم كل اللعيبه ما حدش مستني التشكيل، هو مستني يعرف مين مين بره الاثنين اللي بره. السكور. اللعيبه كلها قاعدين على كده. زيدان مين يا جدعان، في ايه؟ زيدان ومحمود عبد الحكيم. وعملوا ايه بقى؟ لا هم كانوا كابتن شوقي كان اللعيبه بتحبه والدنيا تمام وبتاع، فبيقدروا. لا مفيش اي حاجه حصلت ساعتها. بس ماشي. لعبت بقى في الانتاج 3 سنين تقريبا مع كابتن شوقي غريب، وبعد كده جالنا الكابتن مختار. كانت الدنيا مش احسن حاجه مع الكابتن مختار. ليه؟ لا، الكابتن مختار يعني هو محترم وكل حاجه، بس طبعا. في الكوره يعني لا ما مشيتش معاه. يعني هو ما كانش بيحب طريقه لعبك؟ لا، ما بيحبش طريقه لعبي وما بيحبش اللعيبه المهاريه، وهو كان جاي لي كمان انا احسن لعيب يعني من احسن لعيبه في الدوري. فاهم. هو جاي عليا كده، تمام. طب ليه ما حبكش ليه؟ انا تمريني برضو عشان ابقى واضح، تمريني مش احسن حاجه. يعني لكن انت مش من اللعيبه اللي بتمرن جامد؟ لا خالص. لكن في الماتش بقى مختلف خالص، وبعدين الارقام بتقول كده. تمام. بعد كده بقى رحت سموحه رحت، كان معانا مدرب اجنبي استراكه كان ماسك الاسماعيلي. تمام. برضو مدرب بعيد قوي، اول مره اشوف المدرب اجنبي وحش قوي كده، اوحش من اللي عندنا. والله العظيم. قعدت معاه شويه. بعد كده بقى جالنا الكابتن طلعت يوسف. فطبعا مع الكابتن طلعت يوسف وانا بقى لعيب يعني المفروض لعيب حريف، وما بيحبش اللعيبه الحريفه وكده.
كابتن طلعت يوسف عايز اللعيب يجري من خط لخط من الجول للجون. طبعا انا نجيب ساحه منين؟ فطلبت ان انا امشي. ما لعبكش هو جه عليا، ما كان انا خلاص خدت قرار. كان ساعتها المصري بيكلمني مين؟ الكابتن حسام حسن. مفاجاه بقى، انا بعشق حسام حسن. لا والله. ورحمه ابويا كنت بعشق الكابتن حسام حسن. طب بعشقه حلو. عيش. حلو. ما هو الحلو هيجي لك دلوقتي. ماشي. انا دلوقتي بكرهه جدا جدا جدا. بتكره حسام حسن قوي. ليه؟ اذاني. هقول لك على حاجه اكمل لك عشان ماشي. ما انساش حاجه. المهم لما رحت مع الكابتن حسام حسن، فبرضه انا في السموحه نادي كبير وعادي كبير والدنيا تمام وانا مبسوط. اللعب هيجي والمدربين بتتغير، مفيش مشكله. تمام. بس انا بحب حسام حسن. وكمان جاي لي بقى ايه؟ النادي المصري. بحب النادي وبحب جمهور النادي المصري. جمهور واسم كبير يا تروح لعيب بقى حريف ومهاري وكانوا بيكلموني كتير على الفيسبوك وبتاع، فاشتقت ان انا اروح. تمام. رحت قاعده مع الكابتن حسام والكابتن ابراهيم حسن. تمام. قعد، كانوا هم قاعدين. انا بحكي لك بس اللقطه دي عشان اللي جاي يعني. ماشي. فطبعا الكابتن قام وقف لي وبسني وحضني. كابتن حسام. حلو. كابتن حسام بقى عدو البيبس والكلام دوت. البيبس ده بالنسبه له يعني خمور. فاهم؟ جاب لي بيبس. لا والله. والله، ما عشان انا جاي اجي بقى بيفرش لي. فاهم؟ اول تمرينه في استاد النادي المصري بسلم عليه، تبقى مش باصص لي. مش باصص لك مش ليه؟ باصص لي، ما اعرفش. اتغير. قلت ده كابتن ابراهيم ده طيب ولا ايه؟ مش عارف. انا ما اعرفش ايه اللي حصل. فبقول لي العيال ايه؟ بقول لي عيال زمايلي هو ايه اللي حصل؟ سلم عليا وبسني والدنيا تمام واحنا بقى. قالوا لي بقى عينك ما تشوف الا النور. ولا شفت اي نور بقى. اقسم بالله العظيم. استغربت بقى. المهم بعدها ب3 ايام لعبنا ماتش سموحه، جيت جون. خلصنا الماتش مسافرين ايه؟ ابو ظبي نلعب النادي الاهلي في ماتش الكاس نهائي. فاكر الجون بتاع مسعود؟ خسرنا بيه دوت. تمام. بص بقى، حصل موقف. احنا في المطار خلاص مسافرين، انا ومحمد حمدي واسلام عيسى ويوسف قطاره تقريبا. احنا الاربعه في اسامي متشابهه في اسامينا، ممنوعين من السفر وكده. والله حظ جميل. ما انا بقول قعدنا من الساعه تقريبا 10 9 كده للفجر الساعه 4. مين قاعد معانا؟ الاداري. وبص احنا بجد يعني الموضوع صعب قوي. فاهم؟ قاعد ومستني الفرج. هم طبعا اللعيبه راحوا دخلوا الفندق والجهاز وتعشوا ودخلوا اوضتهم وناموا واحنا مرمين في المطار. رحنا. طب يا عم يعني ما كناش طول اليوم، ولا في اكل ولا حد مستنينا ولا في اي حاجه. فانا طبعا اتعصبت. يعني انت ما حدش مقدرنا. جينا بقى على الغدا في المطعم هناك في ابو ظبي. هناك في المصري مع حسام حسن ما فيش حاجه بمزاجك. تمام. يعني عاوز تكلم مراتك تستاذن منه. مفيش حاجه بمزاجه خالص. والله الاكل تيجي تاكل ما ينفعش انت تروح تاخد الطبق بتاعك في دكتور كده معاه يعني يحاول يحط لك الاكل. ممكن يحط لك ايه بقى؟ عارف معلقه الرز دي؟ يحط لك 1 ادي 2 والدبوس اللي قد كده، واحنا ما كناش بقى من امبارح. قلت لهم ايه دوت بتاع. وبعدين بيقول لك عشان هو بيحب يعني اللعيبه ما بقاش وزنها تقيل وبتاع. وزني ايه؟ انا 60 كيلو يعني. فاهم حاجه؟ انا المفروض لو كلت خروف عادي جدا. رحت بقى ماسك الطبق وحطيت لهم بقى، صلى على النبي بقى، رحت واخد حطيت كل حاجه بقى، ما اكلناش بقى. فمسك لي بقى في الحته دي. حصل مشكله كبيره بسبب حاجه زي كده. والله العظيم انا بالليه بحكي لك حاجه زي كده، مع ان ما يعني ممكن ما احكيهاش وملهاش لازمه، بس عشان اوريك بس الدماغ. لعبت ماتش الاهلي، كنت من احسن لعيبه في الفرقه. حلو. تمام. بعد كده نزلنا القاهره، لعبنا اول ماتش. خد عندك بقى لوحده كده، بنلاعب الاتحاد السكندري تقريبا او الرجاء، مش فاكر. احنا كنا وحشين جدا. نزلني انا الشوط الثاني. خلاص نزلت بيلو. احسن الوحشين، مش وحش، ماشي، احسن الوحشين. تمام. ماشي. واحنا الفرقه احنا في اوحش حالاتنا. تمام. حلو. تاني يوم مسافرين جنوب افريقيا، عندنا ماتش في الكونفدراليه. تمام. لقيت جالي تليفون، خلصت الماتش ماشي بعربيتي. احنا رايحين على المعسكر برج العرب. ما احنا بالمناسبه احنا كنا قاعدين سنه في المعسكر، ما بنشوفش عيالنا، ما بنشوفش اي حد، ما بنشوفش ناس ولا بنشوف بني ادمين.
وليد جالي تليفون: وليد انت عندك بكره تمرين في بورسعيد. كان الكابتن وليد بدر. قلت له: احنا مش مسافرين بكره كابتن وليد؟ قال لي: لا، ما انت مستبعد، والكابتن حسام قال لي ابلغك تتمرن مع الناشئين، مع مدرب الناشئين هناك. قلت له: ولا ناشئين ولا فريق اول، ومش جاي تاني. ورحت قاعد في بيتي. قعدت بقى فتره، بعد كده رجعت تاني، الناس رجعوني، ناس في مجلس الاداره يعني. رجعت. هم ما حدش كلمك لما قعدت في البيت؟ لا، هم بقى اللي كلموني، لكن في من الجهاز لا، محدش يقدر يعمل حاجه الا لما اذن الكابتن حسام حسن. فاهم حاجه؟ لو تنفسوا لازم الناس يستاذنوا الاول من الكابتن حسام. رحت، رجعت بقى، رجعت بدات اتمرن واخش والكلام ده. بس يعني الموضوع ماشي ازاي، عشان انا هاجي بعد كده بعد ما اخلص كلامي اقول لك اللي بيحصل مع الكابتن حسام حسن ده مش كوره. فاهم؟ هقول لك ليه. المهم يا بيلو، لعبت ماتش طنطا، نزلت جبت جون وعملت الجون التاني وقلبت الماتش. خلاص كنا خسرين 1-0 والله العظيم. اول تمرينه بقى قال لي الجمهور بقى بيحبوني هناك، بيحبوا اللعيبه المهاريه في المصري طبعا. ومدوا عليا قال لي دي بدايه يا وليد وانا عايزك كده تمام. الماتش اللي بعد المفروض بقى يبدأني احتياطي برضه. والله الجمهور نادى عليا في الشوط الثاني، راح منزلني. تمام، دقيقتين قعد، لا بالظبط عشان اسعدك، 5 دقايق ما لمستش الكوره. ليه؟ احنا كسبانين، كنا بنلعب سموحه كسبانين 1-0 وبندافع. انا لسه الكوره ما جاتليش وضع يعني. هجومي، تمام، ان انا ابقى كويس هيتقال عليا انا ده كويس ولا وحش. وبعدين ده هم 5 دقايق لقيت سويت في يا جدعان، دي قامت ولا ايه؟ يا وليد يا وليد يا وليد، انا مسامعه بقى، مش عايز ارد عليه بصراحه، انا عارف هيقول ايه وبتاع يا وليد. زهقت بقى، قلت له: ايه؟ قال لي: خد. رحت له والله. قال لي: ايه مالك؟ مش ده الجمهور اللي كان بينادي عليك؟ هيشتموا فيك دلوقتي. قلت له: في ايه؟ انا لسه نزلت، انا لسه ما نزلتش فعلا، اقسم بالله 5 دقايق. تمام. كان عايز يطلعني تاني وحياة ربنا عايز يطلعني تاني. خلص لعبت بتاع ربع ساعه كده في الاخر، وكنت كويس جدا وعادي. وقال لك عشان اكون رحيم بيكم انا كنت هخرج وليد في التمرين بقى. اتخرج وليد دي مش عارفش جبت جون في نفسي ولا ايه اللي حصل، ما اعرفش والله العظيم. فالكابتن حسام بقى ظلم ناس كتير جدا، ظلم لعيبه كتير جدا. اوعى تفكر ان الكلام اللي بيتقال او كل لعيب بيقول حاجه على الكابتن حسام ان هو كوره عشان بيلعب ولا ما بيلعبش. لا، بجد ان كابتن حسام قطع عيش ناس كتير، لعيبه كتير والله العظيم، وانا منهم. تمام. هو كابتن حسام السبب ان انا على درجه تانية. بجد قعدني سنه قايمه انتظار، ولا امشي ولا اقعد. فاهم يا بيلو؟ كان بياخدني معاه افريقيا هناك، مثلا اروح اسافر السودان يطلعني بره سكور. وفي حد تاخد حد بره سكور ولعيب مثلا، يعني لعيب كبير مش صغير، طلعه بره سكور السفريه زي السودان والكلام ده. فاهم؟ فالناس اللي بتتكلم على كابتن حسام ده ظلمه هو اللعيبه كتير، ودعاء امهات كتير عشان خاطر عيالها. تمام، هو ظلمهم، فربنا بيرد له دلوقتي. وليه الناس كلها بتنتقد حسام حسن؟ مع ان لو مسكت ورقه وقلم كوره، لا، هو الراجل صعد بكاس عالم، واحنا يعني صعود كاس عالم ده انجاز. ما تقوليش بقى فرقه تعبانه والفرقه تعبانه والكلام ده. انا حققت الانجاز. تمام. طيب كاس الامم، صعد كاس الامم، خلاص هنقيمه بقى، يعني نقيم بعد كاس الامم عمل ايه، نتائجه ايه، الكلام ده. لكن لا، ربنا ما بيسيبش والله العظيم. انا اول مره اشوف في مصر مدرب في مصر اللي بيلعب واللي ما بيلعبش مجمع على مدرب ان هم مش بيحبوه. اديك شايف والله العظيم، والله العظيم. كابتن حسام لو خد بطوله افريقيا، خد بطوله، يا لهوي، لا مش طبيعي. طب هو ليه عمل معاك كده؟ هو ليه عمل انت معاك كده؟ عشان طبق الرز اللي انت اكلته ولا؟ انا عارف، ما اعرفش، يمكن كلت حته فرخه زياده، الله اعلم، ما اعرفش والله. عشان اعمل اللي هو عايزه. فاهم؟ فالامور كانت صعبه جدا جدا معاه، فظلم ناس كتير. انا ما بشجعش مصر النهارده. مين انت؟ انا ما بشجعش مصر. ليه ما بشجعش مصر؟ عشان حسام حسن. لا يا راجل، للدرجه دي؟ والله العظيم. طب ليه يا عم؟ ما اعرفش، هو ده اللي جوايا بعمله، مش هعمل حاجه غير اللي جوايا. انا عندي احساس بكده، بس يعني ما حبوش ينجح.
يعني بس ليه يعني عشان أذاني. لعيبه المنتخب والجمهور والناس حلو تفرح حلو والشعب حلو بيفرح وبتاع، حلو الناس والله. بتتلكك عشان تفرح بالكوره وفاهم. هو السبب اللي خلى الناس كتير ما تشجعش، مش انا بس على فكره، بس انا بقول غيري ما بيقولش. بقى انا بقى نفسي ابقى منحاز، عايز بقى عارف انا رايح جاي كده عشان خاطر انا واحد بس هو ليه مصر. جمهور مصر كبير برضه والجمهور. جدا، وليه ناس كتير جدا بتأيده بصراحه. مين دلوقتي فين؟ اكيد ليه يعني مم. ليه ناس كتير جدا بتأيده. بيأيدوه عشان هم برضو صفحات وحاجات، لكن في الاساسيات بص على كل القنوات وكل المحللين ما حدش راضي. مم. بس طب انت كان ايه رأيك في التصريحات اللي هو قالها؟ ايه ده، وفي حاجه اسمها 2 وربع 2 وربع دي بجد لا والله. يعني انت شفت التصريحات دي ازاي طيب؟ لا انت بتتكلم على واحد زي مصطفى محمد فرود مصر. امم ربع مين يعني؟ طب هو نفسيته ايه دلوقتي؟ طب حتى لو اتكلمت معاه ولا حاجه خلاص اللي جواك ظهر ليه. هنحلل بقى ونقول عشان خاطر ما بيلعبش والكلام ده اي كلام. فلا الموضوع مش احسن حاجه في المنتخب. يعني انا كمان مش متفائل خالص خالص، مش انا بس، ده مصر كلها. يعني انت حاسس ان احنا مش هنعمل حاجه في افريقيا ولا اي حاجه، نعمل ايه؟ يمكن هنعمل ايه والله، هنلعب 3 ماتشات وهنرجع. لا يا عم ما تقولش كده، اه والله ان شاء الله نصعد. ان شاء الله ماشي، ما دي ان شاء الله حلو التمني. اه التمني ده مزاجنا حلو، بنتمنى الله ان شاء الله مصر تاخد البطوله. خلي بالك احنا معانا لاعبين يعني، ايوه احنا معانا لعيبه جامده معانا وفرقه لعيبه جامده. معانا طبعا. مع احنا معانا لاعبين بيلعبوا في اجمد 3 انديه في العالم يعني. ايوه ماشي مفيش مشكله. برضو صلاح لازم يعني. لازم يكون في مدرب، مش مدرب هيفضل كل حاجه قلب وروح، مش لا. امم انت بتشوف تكتيك، بتشوف كوره حلوه، بتشوف اي حاجه، مفيش. امم انا ما بشوفش. انت تشجع نيجيريا في افريقيا ولا هتشجع لا مين؟ اشجع مدغشقر حتى ما عنديش مشكله. انا ما بيفرقش معايا غير برتغال، كريستيانو رونالدو. لا يا راجل. اه والله لو لا. لعب ضدي، لو انا بلعب ضده وقسما بالله اديله الكوره يجيب جول. لا الا رونالدو. طب انت فاهم؟ بعد مصر، انت بعد ما قعدت في يعني خلاص بقى بدأت الدنيا، انا رايح في النادي المصري، مع اني انا بحب النادي المصري وجمهور النادي المصري جدا، وكان من امنية حياتي ان انا اكمل مع الناس دي، مع الجمهور ده. كنت بشوف جمهور حب كبير في بصراحة. الشارع بيلو بجد بيحبوا لعيبه كوره قوي قوي. قوي. يعني انا لو لعبت وكسرت الدنيا يا لهوي يعملوا لك تمثال هناك. بس لو كنت رحت في فتره غير فتره الكابتن حسام كان الموضوع هيفرق جدا معايا. انت والله. بعدها رحت تخيل انا النهارده دلوقتي بتكلم كده على الكابتن حسام، وانا بقول لك انا كنت بعشقه. انا سايب النادي سموحه بعقد كبير، عقد محترم ونادي كبير واسم، وسبته عشان خاطر بعشق. مش انا مش بقول لك مش بحبه، بقول لك بعشقه، وحياة ربنا بعشق كابتن حسام حسن. فاهم يا بيلو؟ طب وصل لي دلوقتي ليه؟ ما هو اذاني في اكل عيش، بعد كده بقى الدنيا خبطت. فاهم؟ انت ساعتها كنت كام سنه طيب لما مشيت من مصري؟ مثلا 33 32 يعني اللي هو 33 يعني اللي طبيعي هو ما ينفعش اللي فاهم هو انت حاجة؟ من الاخر لو اتغفلت في المصري وقعدت ما لعبتش هتلوش معاك. لما ساب لي، لما خد قرار ان هو يدني قائمه انتظار وما يمشينيش، فالموضوع صعب برضه. انا عادي كان كبير شويه في المصري برضه، فهقعد في بيتي بس هاخد فلوس، فالناس برضه مش هترضى. وافق اخر يومين 3 في القيد، فما لقيتش حته. ما لقيتش بقى غير بيتي. طبعا نادي الانتاج الحربي كان كانوا كابتن خالد نزلوا. مهدي الله يرحمه. يعني كابتن خالد مهدي حبيبي الله يرحمه، كان هو يعني الله يرحمه. رجعني. كانت فتره رجعت مع الكابتن مختار برضه. كان مسك هو الانتاج. عمل ايه معاك؟ كان مسك الانتاج. لا ما اتخانقنا انا هو بس. اتخانقت انت وهو؟ اتخانقتوا ازاي؟ ما هو انا الكابتن مختار كان بياخد ممكن ياخد لعيبه 10 لعيبه، وال20 تانيين ما لهمش دعوه. ياخدهم فين؟ يعني في الملعب يعمل تقسيمه، ماشي. يهتم بال10 لعيبه، وفي 20 تانيين بيعملوا ايه بقى؟ بنلعب بس، لكن ما اقولكش ما يعدلش عليك في حاجه. كابتن مختار محترم وكل حاجه طبعا. لكن انا برضو خد بالك اللعيب المهاري ما يلعبش معايا مدرب، ودي الكارثه اللي بتحصل في مصر بس دلوقتي. هو كان بيحب محمود عبد الحكيم قوي. بحب محمود عبد الحكيم ايام بتروجيت. طب ما جالنا برضو محمود عبد الحكيم موجود، ما كانش بيلعب محمود. لا بس قصدي ان والله مش بدافع عنه. انا اعرف ان هو أنا كان بيحب اللعيبه الحريف. ايوه انا اللي انا عارفه ان هو يمكن انا ممكن طريقتي ممكن ما مشيتش معاه. ما يمكن كمان انا كمان عشان ابقى صادق انا مش ملتزم في التمرين. يعني انا مش ملتزم في التمرين. انا في التمرين مش احسن حاجه.
فاهم كنت يا دودو؟ بتهزر وبتاع. لا مش بهزر، ما عملكش تمرين بجديه 100% خالص. فاهم؟ المدربين كابتن شوقي غريب بقى عكس كابتن شوقي غريب. كابتن شوقي غريب كان مديني وضعي يعني بتمرن عادي. فاهم؟ في الماتش والله العظيم والله العظيم كابتن محمود عبد الحكيم قال لي كلمه، فاحنا بنهزر وبتاع دايما نحب ننكش بعض، يعني انا وصلاح امين. قال لي كان عندنا ماتش تاني يوم التشكيل مش معروف، قال لي يا ابني كذا، ده انت الوحيد اللي معروف هتلعب. فعلا ما كانش غريب، كنت كده وكنا يعني لعيبه كبيره ولعيبه جامده قوي. بلعب بقى بثقه، بقول لك عامل 13 جون وجايب عامل 3 ضربات جزاء وجايب 3 اجوان، والله العظيم سنة ما كانش غريب. أيوة. انا ريحني نفسيا، تديني يعني ما تقوليش اتمرن كويس. انت يبقى فارق معاك ان انت بس المدرب يبقى مديك وضعك بالظبط كده، وانت هتطلع نار بقى في كويس. انا بقى خلاص في بيني وبينك الملعب. بس خلي بالك في لعيبه كتير فعلا مش يعني مش بتوع بتتمرن. تمرين. يعني لا يعني بتمرن وكل حاجه وملتزم بس مش يعني لا في لعيبه في لعيبه في التمرين، لعيبه تمارين تبقى مارادونا يا يجي في الماتش يبقى تلاقيهم مش شايف حاجه. ما بيعرفوش يلعبوا تحت ضغط والكلام ده. في التمرين المدرب هيحب يجري والجري والكلام ده كله، لكن في الماتش لا، الكرة مش جري. لكن في مصر النهارده ما حدش بيطلع يتكلم ويقول الحقيقه، التراجع بتاع مصر في والكوره. انت بتشوف لعيبه مهاريه، بتشوف لعيبه حريفه. المدربين السبب. المدربين اللي في مصر السبب بجد. ما بقوش يحبوا اللعيب الموهوب ولا اللعيب الحريف. طب هنجيب منين بقى؟ خلاص مدرب مع التاني مع التالت مع العاشر وخلاص كتير كتروا، فما بقوش يحبوا اللعيب الحريف، ما بيحبوش اللعيب الموهوب. بجد. ما انا والله انا عايز اقول حاجه، انا بقول للاكاديميات علموا الولاد، تعلموش الكوره والمهاره، علموا الجري والله ودخلوهم جيم من دلوقتي. خلاص ما احنا بقينا في وضع صعب. حتى رقم 10 لغوه في مصر بقى 86 وخلوا ال 80 دولت اللي هم الديفندرات دفاعيين يروح ويرجع من 18 ل 18. فين؟ بقول لي كده، قول لي انت في لعيب ده اسمه بزيرة بتاع الزمالك بس بيروح 1 على 1 دلوقتي، خلاص قلنا عليه ميسي. مفيش حد بيروح 1 على 1. مفيش لعيب في مصر دلوقتي بياخد الكوره يروح 1 على 1. مفيش بجد. في ممكن تريزيجيه بس دلوقتي، بس تريزيجيه لعيب وبيجري وسريع ومراوغ، يعني بيعتمد على امكانياته البدنيه برضو. تمام. اديك قلت لعيب، لو افتكرت 2 لو واحد كمان بقول لي، لو 2 مفيش هتلاقي. بجد المدربين السبب والله، عينيهم مش عايزين اللعيب الحريف والمهاري. انت شايف ان مفيش مدربين جامدين دلوقتي؟ مفيش حد بيعجبك يعني؟ مفيش مدرب بيعجبك؟ مش بقول كده، لا انا بسالك انت عامه. في لا اغلبيتهم ما بيعجبونيش، اغلبيه المدربين طبعا. لكن في مدربين، لا مدربين انت بتشوف حاله الفرقه. مثلا كابتن علي ماهر، حلو، راجل ماسك سيراميكا. فين الراجل ده؟ فين الفرقه دلوقتي؟ فوق المركز الاول. تمام. فانا اقدر اقول له عليه وهو مش ماسك اهلي وزمالك ان ده مدرب مش كويس؟ لا اكيد مدرب كويس، مدرب كويس، وكمان بيلعب كوره بجد. في شكل فرقه، في شكل. انا مش انا في الدوري الممتاز اهلي يعني زمالك بيراميدز مصري سيراميكا، دول اجمد 5 فرق. ادي 5 فرق مع احترام والله. الباقي كله شبه بعض. اي حد يكسب اي حد يخسر من التاني، مفيش مشكله خالص. لكن هم ال5 فرق دول مميزين، مدربين وكوره. فاهم؟ طب انت شايف او انت علاقتك بالوكلاء كانت عامله ازاي وانت بتلعب؟ فرقت معاك؟ كان ليك علاقه بالوكلاء ولا لا؟ انا بتعامل مع الوكلاء. يعني كان كابتن تامر نحاس كان وكيلي، كان شويه سيد مرعي تمام. انا قصرت مع نفسي. ازاي بقى؟ انا اهتمامي بنفسي قليل، تمريني قليل. ممكن اروح التمرين وانا عادي، ممكن اشتكي باي حاجه واخرج من التمرين، ما احبش التمرين. يعني دي كانت مشاكلي مع المدربين برضو. يعني عشان برضو ما اقولش كل حاجه المدربين، لا انا برضو كنت مهمل في حق نفسي. يعني لو اهتميت اتمرنت كويس، وانا اقول لك وانا في السن ده، وكان زماني برضو بلعب في الدوري الممتاز. عبد الله السعيد بيلعب في الدوري الممتاز ومميز واحسن لعيب في مصر، عشان هو راجل ملتزم بيتمرن كويس ومحافظ على نفسه وعقليته مختلفه طبعا. احنا دلوقتي لغايه دلوقتي بيلعب عبد الله السعيد عشان مش لاقيين حد زي عبد الله السعيد اصلا. مفيش لعيبه كوره بجد. فين لعيبه الكوره؟ والله فين لعيبه الكويره؟
2 مش ده نادر في الدوري بتاع 5 امام 6 7 وناصر يعني هتلاقي تمام 4 5 كده والباقي كله برضه شبه بعض بصراحه. مفيش بجد. مم. مين السبب طيب؟ مين؟ المدربين عينيهم مم. والله العظيم اختياراتهم وحشه جدا. طب ممكن اخدك لحاجه كده بره الكوره وبعدين نرجع للكوره تاني؟ خدني زي ما انت عايز. المهم تبقى مبين الدبله بس. ايوه انت كل شويه تعمل كده عشان تبين الدبله. بينوا الدبله بس ايوه بين عشان الدبله نروح على تقلق. خير والدنيا تبقى تمام. بقول لك ايه، ممكن في حاجه هموت واعرفها بصراحه. اعرف. ماشي، انا بموت في كابتن رضا عبد العال والله العظيم. فاهم؟ طب ممكن تحكي لي كواليس الحادثه بتاعت السرقه بتاعت الدائري دي؟ ماشي. كنت انت اللي معاه في العربيه صح؟ قبل ما احكيها والله يا بلو، كابتن رضا عبد العال انضف خلق الله. مش زعلان مني هو؟ زعلان. زعلان؟ طب ماشي. بس انا هصرحك عليه ما تقلقش. والله العظيم هتأسف. نضيف جدا، طيب قوي قوي، عكس انت بتشوفه على الشاشه دوت. ايوه طيب انا تقعد معاه. انا كنت في عزا دلوقتي، اخت الكابتن رضا ربنا يرحمها يا رب. الله يرحمها، ما بيضحك هو بيخلي هو طيب جدا جميل يعني، هو فاهم؟ طيب جدا في الكوره والله، ومحدش قال بقى الكلام دوت. انا اتمرنت معاه وهو كان ليه فضل عليا من طنطا للانتاج الحربي، خدني كان في طنطا، بعد كده راح الانتاج الحربي وخدني معاه. تمام. كان بيخلينا نلعب كوره مش ممكن، ولا بيخلينا دافع ولا اي حاجه. بيمسك يقول لك امسك الكوره متع نفسك، ويخلي الفرقه كلها نلعب كوره برازيليه. تمام. بس كابتن رضا لو كان اهتم وقال يا تدريب وجاب، بص المهم دي بقى، لو جاب مدرب عام جامد، تمام، في نوعيه، لو تعرف حد اسمه كابتن عصام عبده. عارف عصام عبده طبعا، كابتن عصام اتمرنت معاه. مدرب الزمالك صح؟ بتاع الزمالك ده كان ماسك برضه منتخب صغيرين، ده اتمرنت معاه، ده مدرب كبير قوي. بص بيعمل شغل كبير عالي قوي جدا في اتمرنت معاه طبعا. انا بقى كابتن عصام لو اشتغل مدرب عام مع رضا عبد العال عشان الكابتن رضا ينفذ شغله اللي في الماتش، كابتن رضا كان هيبقى في حته تانية بجد والله العظيم. لكن هو كابتن رضا هو شخصيته هو بيحب اندفاعي لا هجومي كابتن رضا، لا قصدي اندفاعي مندفع يعني، اندفاعي بقى وعصبي هو ما بياخدش الموضوع باهتمام بجديه. لكن لو كان قال لي اهتمام بتدريب وجاب مدرب عام زي، وقسما بالله يمسك منتخب مصر بجد هتمتع من باي فرقه يمسكها كابتن رضا. كان بيمسك حتى لو فرقه قليله. طنطا احنا كنا في طنطا فرقه احسن من اهلي وزمالك والله العظيم. هو كابتن رضا كان عامل فرقه كوره، الجون بتاعنا حريف كان بيراس مع والله بيراس على خط الجون. قصه بقى الحادثه ديت اللي اتثبتنا فيها انا والكابتن رضا. حادثه الدائري دي. كنا في طنطا وكنا عندنا ماتش، كنا هنتفرج على ماتش ريال مدريد والبايرن. تمام. انا بقى بعشق ريال مدريد. تمام. قلت له يا كابتن هنتفرج على ماتش الريال وبعد كده نمشي على القاهره. قال لي خلينا نمشي. قلت له لا. فرجنا في طنطا. تمام. والريال بقى انا فرحان كسبوا بايرن وكده، وفاكر الجون بتاع راموس فاكره. رجعنا بقى. هو الكابتن من بهتيم. تمام. ماشي. وانا برضو كنت موجود، كنت ساكن جنبه في الشارع الجديد. ماشي. نزل دائري بهتيم. كان ساعتها انا الناس معروفه، الناس اللي بتثبت وبتاع خلاص الدنيا والله. واحنا في حته يعني ايه ملوك التثبيت هناك في بهتيم. تمام. نزلت الدائري بتاع بهتيم، مش الناس بتوع بهتيم يعني. ايوه فاهم. انا نزل ماشي بالعربيه، لقيت عربيه من بعيد شويه في المرايه عماله تعدي العربيات. مش هستنصح انا واجري، ما انا عارف وبشوف. لا بقى ما شاء الله الاستنصاح مات. ما كانت عربيتي. كانت عربيتي انا. تمام. لقيت عربيه عدت منهم كلهم. وبص بقى انا عيني عليهم. انا دوبك خطوتين وهبقى على الاسم. هبقى في الاسم خلاص قدام الاسم. هم بقى عايزين يلحقوني قبل ما اروح الحته عند الاسم. انا ماشي كده باللو قفلوا عليا. جيت رحت داخل فيهم. هنا بقى هوب الرشاشات طلعت وضرب نار فوق والله العظيم. قصه. هو كابتن رضا عمل ايه بقى؟ سلمهم. كان معايا تليفونين. سلمهم التليفونين. والله العظيم. كان عيني جايب تليفون جديد فبين ان هم ينقلوا له بقى. ادالهم التليفونين وانا قالوا سيب التليفون بتاعي. سيب التليفون. اديت لهم مفتاح العربيه
واخدين العربيه والناس بتتفرج علينا عادي، خدوا العربيه واتكلوا على الله. جبتها بقى بعد 4-5 ايام. طب وروحتوا ازاي؟ واحنا ماشي نروح، هي تيجي بقى نروح، احنا مروحين اتخانق معاك او بنكلم، حاجه؟ عمالين نكلم نفسنا. اتخانق معاك ولا هتلاقيه اتعصب عليك؟ لا، هتلاقيك لا، بقى تلاقيه لا. مثلا قال لك ما جريتش ليه بالعربيه ولا لا اي لا حاجه؟ لا لا لا، رحنا على الاسم كان ساعتها بقى ايام الدنيا مش تمام يعني، فما عرفوش يعملوا حاجه. رحنا بقى طبعا خلينا ناس شبههم يعني يجيبوا لنا الحاجه، ناس جبت العربيه. طب والتليفونات بتاعته رجعت؟ ترجع مين؟ لو في خلاص، حاجه ديت العربيه بس اللي رجعت يعني، مفيش حاجه رجعت تاني. والله لا، كان يوم صعب قوي يا لهوي. طب انت علاقتك قويه بيه صح؟ ده تحبه انت؟ حبيبي بجد. لا ليه فضل عليا، بحبه، بحبه واخويا، بحبه جدا. طيب عايز اخدك لحته تانية كوره شويه. امال احنا مش بنتكلم في كوره هي بس؟ ايه اللي دخل الكوره في الدائري؟ هنعمل ايه؟ انت اللي سالت. انت دلوقتي بتتفرج انا زعلان مثلاً- منك على فكره. ليه انت ما كمان؟ جبتليش بيبس. لا والله العظيم في واحد والله. شربه، في واحد هنا شربه، لا والله العظيم يعني كنت مش- جايب لك. ماشي هجيب لك بعد الحلقه ماشي واحد. يا ريت. كنت هقول لك إيه، نسيتني والله العظيم. لا، كنت خد هقول لك راحتك. اللي انت دلوقتي لعبت الاهلي والزمالك وبيراميدز والكلام ده ماشي. انت شايف الارقام اللعيبه بتاخدها؟ سؤالين. اول حاجه، لو انت موجود في عزك دلوقتي هتبقى موجود في الثلاث انديه دول، اهلي وزمالك وبيراميدز ولا لا؟ خلاص. وشايف اللعيبه دي تستاهل الارقام دي؟ انا عارف انها رزق وبتاعت ربنا وبلا بلا والكلام ده، بس شايف ان اللعيبه دي تستاهل الارقام دي كامكانيات ولا لا؟ طيب بالنسبه لي انا، لو كنت موجود في الوقت حلو. دوت، لو اهتميت، ما هو ربنا مش هيديني كل حاجه وانا ما بهتمش. تمام، يعني انا ما بتمرنش كويس، ما بنامش كويس، يعني كنت مقصر في حق نفسي كتير. حلو. لا بتكلم لكن كامكانيات. ككوره لا، يعني الحمد لله شايف نفسي وناس كتير شايفه كده، ان انا العب اهلي وزمالك. ما انا كنت خلاص مضيت في النادي الاهلي، تمام، والنادي الزمالك عايزني، فاهم؟ فكنت اقدر العب طبعا. طب واللعيبه تستاهل الارقام دي اللي بتلعب دلوقتي؟ لا طبعا، بس هو رزقهم. لا والله ماشي، ما سيبك من الرزق، احنا قلنا رزق. انت شايف ان في لعيبه تستاهل الارقام لا دي لا دلوقتي؟ لا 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 خالص خالص خالص. لا والله. لا والله، والله يعني. ولا امام عاشور؟ امام لعيب جامد قوي، من اجمد يعني، ممكن تقول جامد. اجمد لعيب في مصر، اجمد لعيب في مصر طبعا. تمام، لكن مش الرقم دوت، مش الارقام دي. بس طب إيه رأيك بمناسبه ان الارقام دي كده يبقى امام اعلى واحد. طب ايه رايك في زيزو؟ مش الرقم ده خالص. لا سيبك من الارقام، ايه رايك في حلو. زيزو كلاعب؟ يعني جامد قوي ولا عادي طيب، ولا؟ هقول لك وجهه نظري، عادي قول، لان مشكلة. انا ما بعرفش اقول غير وجهه نظري، واقول اللي جوايا، لا تمام قول يا كده، باشا، ما برضيش حاجه. جواك في السويت شيرت انا شاورت. بشوف اهو. زيزو لعيب جامد طبعا. لعيب كوره، لكن مش احسن حاجه. ده مش حريف. مثلا 1-على-1، مفيش 1-على-1. يعني اخليه يبقى احسن لعيب في مصر. يعني سرعه، احسبها كده، سرعه مش اسرع حاجه، صح كده ولا انا غلطان؟ سريع بس مش سريع يعني مش احسن حاجه. حريف لا، لعيب ماشي. كوره بس. هو ملتزم تكتيكيا جدا، لا. عقليه، لكن لا، بيعمل اوفرات كويسه. لا يعني مش شيكابالا مثلا، لا اكيد مش شيكابالا. فاهم حاجه؟ يعني مش شيكابالا، مش ايمن حفني. يا لهوي على ايمن حفني، ده فاهم؟ حته لعيب. مش عبد الستار صبري، مش رضا عبعال. لعيب جامد، لعيب كويس، حلو كده، لعيب مميز، لكن مش احسن حاجه لا. يعني انت بتشوف ان هو كان واخد اكبر من حجمه شويه في الزمالك، ولا بتشوف ان هو كان يستاهل ده؟ هو في الزمالك كان في هو يعني كان هو الفرقه بصراحه، تمام. بس انا بتكلم على امكانيات كده، ما اعرفش مثلا، مش اسرع حاجه، مش احرف حاجه، بس مميز. طب انت في لعيبه في الزمالك شايف انها الزمالك اكبر منها؟ وفي الاهلي نفس الكلام، يعني شايف في لعيبه بتلعب اهلي وزمالك؟ في الزمالك كتير. الزمالك واهلي كتير. الزمالك اكبر منهم. طبعا. وفي الاهلي لا، ده في الناس بتروح منتخب كارثه، والله العظيم. منتخب كارثه. ده في ناس في المنتخب بتلعب، يعني كابتن حسام واخد 3 لعيبه تقريبا او 4 لعيبه بيلعبوش في انديتهم. انا ما اعرفش بيلعبوا في انديتهم اصلا، وحتى لما بيلعبوا مش بيبقوا احسن حاجه. طب واخدهم ليه؟ ما اعرفش، بس هو لازم ياخدهم عشان هو حسام حسن، لازم يبقى مختلف عن الناس كلها. يمسك المايك هيجري ويسيبك. حتى المايك مع حسام حسن. فاهم؟ فلعيبه، بس ارزاق ومدربين. مدربين اللي عاملين كده. انت ما انا هبقى مدرب ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله في حته تانية. والله بفكرك نفس فكره كابتن رضا. انا هبقى
مختلف باذن الله. انا عندي ثقه في نفسي كده، ودماغي حاسس ان انا ان شاء الله هبقى مدرب مميز مختلف باذن الله. هتخش في قصه التدريب دي طبعا في اقرب وقت باذن الله. وحاسس ان انت بقى تروح فيها بعيد. باذن الله عندي احساس جامد. هنرجع للحلقه دي، تمسك ارجع. بقى زمالك ولا سجل يا باشا، اهلي ولا مصري ولا بتاع؟ سجل. قال طبعا لهم الواحد الكابتن يعني وليد حسن كان معايا آه، وقال لا، في البدايه بس ان شاء الله تبقى بدايه مع اي نادي ربنا يكرمني فيه، هتفرج حتى لو اقل نادي. مم. طب انت شايف الوكلاء دلوقتي مرجعه الكوره في مصر فعلا ولا ملهاش علاقه؟ لا، هو الوكلاء طبعا ما هو ده شغلهم ورزقهم واكل عيشهم، وان هم علاقاتهم، فيقدروا يودوا لعيب وما يقدروش، ويقدروا ما يودوش لعيب برضه. يعني ممكن مدرب او نادي ياخد لعيب، الوكيل ليه علاقه بالمدير الفني، يقول له اللعيب ده وحش او بيعمل مشاكل، فيطيروا. فما ياخدوش. بيتحكموا. لكن المدربين فين؟ المدربين فين؟ هو في حد في الدوري الممتاز دلوقتي؟ في حد في الدوري الممتاز دلوقتي لما انا ماسك مدير فني في الدوري الممتاز، هيجوا يكلموني على بيلو وانا مش هبقى عارفك وانا مش شايفك؟ اكيد مش عارف. محتاج وكيل. اكيد. تمام. بس لكن احنا النهارده المدربين برضو اللعيبه زي اللعيبه بتنقل من هنا لهنا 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 زي المدربين. مدرب انا بقى اللي بيجنني رؤساء الانديه. والله. حتى دول مش عارف ما انا هقول لك ليه، آه. مدرب يفشل مع نادي ويجيبوه. مم. طب انت جبته على اساس ايه؟ ما في مدربين تانية، ما في ناس، في جيل تاني طالع. ما تشوف الناس دي. يعني مين انا اسف يعني بتاع دجله اسمه محمد الشيخ، كابتن محمد الشيخ الراجل ده محترم صغير. صغير، 33 حد يعرفه؟ سنة. لا، محدش يعرفه. ناجح وكويس. نجح وفي شكل فرقه دجله في الملعب. طبعا في وائل رياض شيتوس، في محمود فتح الله، قلت لك وائل الاباني هيبقى مدرب. محمد شوقي هيبقى مدرب جامد. محمد شوقي. في مش عايز انسى حد. تمام. وائل الاباني ولا مدرب موهوب. في مدربين بس الجيل ده فاهم بس. طب عايز اسالك سؤال محوري كده، انت شايف ايه الفرق بين منتخب حسام حسن ومنتخب حلمي طولان؟ حاسس يعني ايه الفرق بين ده وده؟ منتخب كابتن حلمي تحس ان اللعيبه رايحه البطوله، تحس اللعيبه بجد هتأدي، هتعمل حاجه، تحس ان هم حاسين قد ايه بظلم في المنتخب الاول. فاهم؟ فانا حاسس ان هم يعملوا حاجه ان شاء الله. وكابتن حلمي مدرب انا اعرفه كويس، اتمرنت معاه. مدرب ملتزم منظم، ما بيسيبش حاجه في الملعب. فاهم يا بيلو؟ في المنتخب بتاع الكابتن حسام المشكله العلاقه اللي بين اللعيبه والكابتن حسام مش احسن حاجه، حتى اللي بيلعب بجد الموضوع صعب. انت ده معلومه ولا ده توقع؟ لا معلومه، انا عارف كده طبعا. كل الناس عارفه كده. والله بنشوف الكلام ده. بص على ردود فعل اللعيب لما بيتغير، اي حد بص كده او ناس معينه هتلاقي العلاقه هتظهر لك. بس خلي بالك يعني ده ليه علاقه كابتن حسام من اول دقيقه وانا في المصري من اول، اقسم بالله من اول دقيقه. لو لعيب عمل مثلا كوره مثلا حد شلتها طلعت اوت قلش اي حاجه، اللي بره يقوم يسخنه من اول دقيقه. بص عندك كهرباء، احنا بنلعب مع كهربائيين والله من اول دقيقه شتيمه وسب وبتاع، ويرجع يبص على الدكه كده استغفروا احنا اللي سبنا. والله. لا وكمان يعني في المنتخب احنا برضو ما بنشوفش، حتى لما جينا لعبنا فرقتين فين الكوره؟ شفناش كوره صح. انت حاسس ان مصر مش يعني مش هتعمل اي حاجه خالص في افريقيا؟ في بطوله افريقيا مش حاسس بكده بجد. مش هنصعد لا مش لدرجه مش هنصعد مجاميع، ان شاء الله هنصعد يعني. لا ممكن ما نصعدش مجاميع، ولو صعدنا يبقى بعد دور 16 الماتش الاولاني الخروج المغلوب وبس. احساسي كده. انا مش هسألك على رأي كابتن رضا، مش عايز اعرفه. كابتن رضا رأي ان هم مش هيروحوا كاس الامم اصلا. مش هيركبوا الطياره، هيتلغوا. مش هيركبوا، هيفوتوا الطياره. طب انا عايز اسالك كام سؤال حلوين كده. ماشي. انت مثلا بالنسبه لك اخر 20 مثلا 30 سنه مثلا 25 سنه في الوقت ده، لو انا مثلا مين قلت لك مين اجمد خلاص، شيكابالا ولا ابو تريكه بالنسبه لك انت كلاعب؟ بالنسبه لي انا شيكابالا.
لا يا راجل. والله. لا انا مش متوقع منك دي خالص ليه بصراحه. ليه ازاي يعني؟ شيكابالا بجد لعيب مكتمل موهوب ساحر يعني هو ابو برضو. تريكه بتاع ابو بسبوسه. تريكة من احسن ابو تريكه ده لعيبه. بيخفي الكوره. انا جاي لك في الكلام. ابو تريكة من احسن اللعيبه اللي جت في تاريخ مصر، مفيش مشكله خالص. بس ماشي. انا بتكلم على امكانيات لعيب ولعيب، هو ده انا بحكم كده. حلو. تمام، انا بقارن وانت في سؤالك ان امكانيات شيكابالا احسن من امكانيات ابو تريكة طبعا. طبعا انت قايسها بقى كامكانيات مثلا سرعه وكذا. امكانيات حرفنه وسرعه كل حاجه وشوط. طب بس ابو تريكه على فكره امكانياته عاليه وكان بدنيا قوي جدا ما وكان ابو حريف تريكة، جدا ابو ومؤثر تريكة جدا. كوير كوير جدا جدا. تمام كده. ماشي. واللعيب ما شاء الله. انا بحب ابو تريكة جدا، بس طبعا. انا بتكلم امكانيات شيكابالا احسن من امكانيات ابو تريكة. طبعا. طب شيكابالا ولا بركات؟ شيكابالا طبعا. شيكابالا ولا عبد الستار صبري؟ بص هزنقك. عبد الستار صبري. عبد الستار صبري احرف من شيكابالا. طبعا ده احرف لعيب اصلا في مصر. احرف من شيكابالا. بس مين اجمد؟ شيكابالا. شيكابالا ولا رضا عبد العال؟ رضا عبد العال طبعا. لا بقى ده عشان نهزر ولا صاحبك. ايه؟ عشان صاحبك. طب والله هقول لك عشان على حاجه، صاحبك. طب ما اسمع هو بس. كابتن رضا احرف من هقول شيكابالا لك. طبعا، بس شيكابالا هقول لك على بالمنظور حاجة. بتاعك ده هقول لك شيكابالا على اجمد. حاجة. هقول لك على حاجه. احنا ايام الكابتن رضا كانوا بيلعبوا في القناه الثامنه. احنا النهارده يا باشا الدنيا فاهم، فالدنيا مختلفه. لكن الكابتن رضا لو موجود النهارده مش هتلاقي حد زيه. ده انا شفت يعني لما لحقت اشوفه كده اللي هو في اواخره حتى ايه ده. فلما جيت بقى ايوه لعيب كبير طبعا لما جدا. جينا بقى تيجي تشوف فيديوهات ايه ده يا عم، ده بيرقص الكره ثابته في مكانها وبيرقص بجسمه كده، الواحد يقول لعيب يمشي ايه ده، مختلف خالص. زين الدين زيدان. ايوه ما هو لعيب كبير طبعا، بس انا زي زين الدين زيدان كده، انا بقارن كابتن رضا عبال زين الدين زيدان. لعب متشابه يعني كابتن رضا اجمد من شيكابالا بالنسبه لك؟ والله. يا وجهة نظر عادي. هي مفيش وجهات نظر، مشكلة. بس انا بحس ان كابتن رضا كان حريف قوي قوي. قوي. هو طبعا حريف جدا، بس بحسه كان ايه، عارف انت اللي هو ايه، مش اللعيب المتكامل. فاهم قصدي؟ مش اللي هو عنده الاستمراريه والقوه انت فاهم قصدي؟ ما هو برضو ممكن شخصيته او عقليه الكابتن رضا ممكن برضو زي حالاتي كده. والله فالعقليه دي عشان كده اصحاب. لا حبيبي طبعا. العقليه دي ممكن ما نكملش لاحسن حاجه يعني. فاهم. لكن كابتن رضا ده ناس كتير، انا بشوف ناس كتير من جيل الكابتن رضا يقول لك احسن لعيب من احسن لعيبه جت في تاريخ مصر كوره. كابتن رضا ولا محمد صلاح؟ كابتن رضا كابتن محمد صلاح ولا محمد صلاح؟ كابتن رضا عبد طبعا. لا ما تهزرش بقى، بقول لك محمد صلاح. كابتن محمد صلاح مين؟ محمد صلاح بتاع ليفربول. ما انا قلت لك محمد صلاح بتاع بدايه المحله، ما انا عارف اللي هو بتاع ليفربول. هو كابتن رضا كوره احسن. كوره احسن من مين؟ شيكابالا احسن من محمد صلاح. هقوم اروح. لا والله العظيم هقوم اروح. مش انت عايز الحقيقه؟ حقيقه ايه؟ شيكابالا ايه اللي ده؟ انا عمال اتلكك عشان اجيب لك اي حد تقول لي غير شيكابالا. والله العظيم شيكابالا. انت رصدت شيكابالا يقول لك شيكابالا امكانياته احسن من محمد صلاح. ايه علاقته؟ ما ابراهيم سعيد امكانياته اعلى من كل دول. محمد صلاح لعيب كبير وكل حاجه واتطور كبير ايه ده؟ من احسن 3 لعيبه في العالم. ماشي. ده ممكن ده في ناس بتحطه بعد ميسي ورونالدو. محمد صلاح مع ربنا. مع ربنا كلنا بعد ربنا. يا مع ربنا قوي بقى. انت ممكن يبقى احنا ربع تلت كانوا مع ربنا قوي بقى. والله بجد ربنا بيحبه جدا. ماشي ما هو جدا. تمام يعني ربنا يزيده يا رب يا رب. فاهم. بس ازاي كابتن رضا بقى احسن من محمد صلاح؟ انت مقتنع؟ طب اذا كان كابتن رضا نفسه عارف ان صلاح اجمد، ما انت ما تسالني على حد غير كابتن رضا عشان ما يبقاش انا، عشان علاقتي بالكابتن رضا وحبيبي. شيكابالا ما انت بتقولي شيكابالا احسن. طب خلاص ما انا جبت لك شيكابالا عشان ما تقوليش كابتن رضا يعني فاهم، عشان ما يبقى كلامي مقنع. والله العظيم شيكابالا احسن من امكانياته احسن من محمد صلاح. بجد شيكابالا كان لازم يبقى في حته كبيره قوي. اكيد قصدك دمه اخف. لا اصل شيكابالا لعيب كبير قوي، انا بحب شيكابالا قوي، بس شيكابالا عارف بحس ان امكانياته الفنيه احسن من امكانيات محمد صلاح. طيب. سهله كده. طيب. كده واضحه جدا. ماشي ممكن اقول لك على حاجه بس. طيب يعني انا فاهم انت بتتكلم في ايه. تمام. ماشي. وفاهم ان ممكن واحد يقول لك ما هو كابتن محمود عبد الحكيم احرف من محمد صلاح. احنا متفقين بده. ما انا احرف من راموس. شفت دي بص بس خد بالك من كلامي. انت سالتني محمود عبد الحكيم. انا ما قلتلكش احرف. انا قلت لك اجمد. لو قلت لي محمود عبد الحكيم احرف ولا محمد صلاح انا هقول لك محمود عبد الحكيم. صح كده؟ ماشي ما هو ده طبيعي. يعني ما هي الكوره مش بالحرفانه. انا احرف من كابتن وائل جمعه مالهاش علاقه. ما هي الكوره مش بالحرفانه. انا بس قلت انت بتقول شيكابالا ولا محمد صلاح. انا قلت اجمد ما قلتش احرف. اجمد ايوه ما انا عارف اهو. تاني اهو اجابتي شيكابالا فنيا اجمد من امكانيات محمد صلاح. اللهم اجعل السهل سهل اهو.
انا اللي سهلتها عليك. مصعبها، انا اللي مصعبها انا وانت مسهل عليك اهو. والله بجد. اه لا شيكابالا طبعا. انا هقعد ابعتها لصلاح دي كتير قوي. ما تبعت هقعد هو اكيد مش هيرد عليا ولا هيشوفها، بس هقعد ابعتها له اقول له بص عادي. بيقولوا على شيكابالا احسن، بيقولوا على رضا عبد العال احسن، عادي وبيقولوا يا على باشا، اهم حاجه انا لو تبقى- ضغطت عليك شويه هتقول لي انت اجمد من صلاح، فاهم؟ اه والله. لا لا بس انت لا بتحب لا. محمد صلاح؟ عادي، ما عنديش مشكله، بس انا بشجع كريستيانو رونالدو. يعني مثلا ليفربول ولو لعب ما كان بيلعب ريال مدريد ولا حاجه، كريستيانو رونالدو. بس غريبه دي انك بتحب الحريفه وما بتحبش ميسي وبتحب لا لا لا، كريستيانو. انا كريستيانو رونالدو بعشقه مم. بجد. ايه ده والله بعشقه بجد. كريستيانو ولا رضا عبد العال؟ مؤاخذة يا كابتن رضا بقى. كريستيانو طبعا. مؤاخذة يا كابتن. لا ما تجيش في الحته بتاعت كريستيانو. بعت رضا عبد العال في ثانيه؟ بص على تليفوني دلوقتي هتلاقي الكابتن ده عمل لي بلوك لا والله. اول ما يسمع الحلقه. انا اقول لك على حاجه، ما سجلش الحلقه دي، مم. يعني مش لازم بقى كده، هتخليني الناس كتير نلغيها. تزعل لا لا اهم حاجه عندي. بس بجد انا بعشق كريستيانو، يعني انا بجد والله مم. يعني ما شجعش محمد طبعاً. صلاح قصاد كريستيانو. مم. ما عنديش دي زي الناس، مم. مش عندي. فاهم قصدك. اه. اللي هو انت في الاخر هتحب لا، كريستيانو بحب اكتر، مش كريستيانو. هتقول ان صلاح. طب انت بالنسبه لك حاسس ان مرموش ممكن يروح لحته صلاح؟ ايه رايك في عمر مرموش؟ لا مش هيروح للحته اللي وصل لها صلاح ماشي. خالص. بتشوفه لعيب جامد؟ اه طبعا يعني لعيب جامد في الليفل، مش قصدي لعيب جامد بالنسبه للدوري المصري عشان لا لا، لعيب جامد في الليفل اللي هو فيه بتاع سيتي وكذا. لعيب جامد، بس ممكن حته السيتي وحته محمد صلاح ما تكملش، والله اعلم. يعني مشوار محمد صلاح مش هيكرر تاني امم خلاص. طب انت شفت ازاي حته كابتن رضا لما كان بيقول على مرموش مش جامد هو كابتن رضا واسمه ايه بتاع سموح اجمد ولا مش فاكر كان بيقول مين؟ هو كابتن رضا عنده قناعات بيقولها. على فكره كابتن رضا، انا هفضل اسخنك عليه لحد ما عارف أقابله، كابتن خلي رضا بالك. لو انت بصيت على كلامه كتير في حلقات كتير هتلاقي كلامه كتير 90% صح. مش هقول 90 يا عم عشان ما تزعلوش، 80%. بس ايه هي المشكله؟ ماشي. ان الكلام اللي بيقوله على القهوه بيقوله في الاستوديو قدام، في التلفزيون قدام، في الشاشات قدام الناس. هكسر لك البتاع دي قبل ما امشي. ما انت لازقها فيا. تمام فاهم. والله نسيت كنت بقول ايه. مش مشكله. كنت بتقول لي ان كابتن رضا اللي هو بيقوله على القهوه بيقوله بجد. في القناه. بجد والله. لا بس هو طريقته اللي هو ممكن ايه شديده شويه، مش قصه شديده، لكن لو ليه ماشي. هو طبيعي ان انا اقول مثلا لعيب بيلعب في كان بيلعب في الدوري الالماني ومكسر الدنيا وبيجيب جونين في بايرن وهاتريك وبيعمل خلاص. كذا وسيتي بتتكلم أيوة. عليه، اقول ده المفروض ياخد لعيب بيلعب في سموحه عنه. لا وارد. بص ازاي يعني؟ ما انت لو سالتني اهو اقول لك الكابتن رضا غلط. طيب ما انا مش منحاز. انا مش فيها. طبعا اختلف معاه طبعا. طب ما هو بيحب ميسي وبيقطع في كريستيانو، اختلف معاه وكان في ضرب نار بيني وبينه. هتقول كريستيانو وميسي تمسكوا في بعض على القهوه. والله ويفضل يحب بيعشق ميسي. لا هو عنده حق في دي. فلا انا اختلف طبعا. انا دايما بحب في نفسي ان انا اللي انا شايفه بقوله، بحس ان انا ما بروحش الحته ورا حد عشان حد مع حد. انا ملاحظ، انا في حاجه ملاحظ، انا عندي شخصيه، عشان كده أنا انا في بقول حاجة لك انا ملاحظها. عندي مثلا لما ما ابقى مدرب ان شاء الله بحس ان عشان كده بقول لك حاسس ان انا ان شاء الله هاخد الوحش كتير اللي انا شفته مدربين ومش هعمله مركنه على جنب. بس انا واخد وانا بالي. كمان عندي الحمد لله موهبه برضو في تفكيري، في عينيا، في دماغي، في يعني. طب انا عايز اقول لك على حاجه تانية. انا واخد بالي بقى من حاجه مهمه قوي. قول لي ايه انت وانت بتتكلم ما بترفعش غير ايدك الشمال عشان تبين الدبله. امال ايه؟ صح كده؟ ايدك اليمين عامله كده وايدك الشمال شغاله وعمال تطلعها في الكاميرا لما بات في العربيه. مش كفايه متاخر لغايه دلوقتي. والله العظيم يا كابتن رهيد اتبسطت معاك بالكلام حبيبي جدا. يا بيلو والله. انا عايز اقعد اتكلم معاك لحد بكره والله العظيم وانا مبسوط معاك جدا. والله العظيم يعني. بتكلم بجد. والله العظيم حلقه ممتعه. اقول لك على حاجه، والله من امتع الحلقات اللي انا عملتها حبيبي والله العظيم. والله بكلمك والله بجد. العظيم ولازم اجي اقعد معاك انت وكابتن رضا في يا مره. باشا شرف ليا يا باشا. والله بكلمك شرف بجد. والله حبيبي ربنا يخليك. حبيبي احنا والله. عايزينك بس تمضي لنا على التيشيرت الجامد ده. انا جايب لك اهو التيشيرت التيشيرت الحلو المصري ده. وكمان بقى ايه جبت رقم رقم 10. 10. انا بحب رقم 10. انا عارف انت لعيب حريف لا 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 الشغل حلو اصلا. ربنا يكرمك. والله والله العظيم. والله العظيم ربنا يكرمك انت اقسم بالله والناس المحترمه دي اللي خدوا البيبسي بتاعي. خلاص ده هتمضي لنا عليها بقى. خلاص يعني دي كمبياله دي خلي بالك. يعني لا لسه ما تطلعش بره الموضوع. امسك نفسك. ماشي امسك نفسك. ماشي
لا انا كنت عايز اتصور معاها. هنصورك معاها. هتحطها تاني؟ هنصورها، هنصورك معاها. لا والله اتصور معاها. ماشي هنصورك معاها. ماشي. الوش كده بتاعت راموس. انا احلى ولا كابتن رضا بذمتك؟ كنت هزعل والله العظيم لو كنت قلت كابتن رضا كنت هزعل. هزرت بقى. مش همسك كده عسل. يلا.